حبيبه ديالي كتعاني من فروه ديال الراس دهنيه، تابعيني نصاوب الوصفه واجي نديروها انا وياك. غتاخدي 3 المعالق كبار ديال القهوه، تزيدي عليهم الماء ديال الرز مغلي. ساهله. الوصفه ساهله وبسيطه، صافي كتاخدي القهوه وكدهني الفروه ديال الراس ديالك بحال هكا. البنات كيفتح المسامات هذا الكوماج وكيحيد داك الدهون المتراكمه اللي في الفروه ديال الراس، حيت ملي كنغسلوا شعرنا انا متاكده انكم نتوما ما كتغسلوش شعركم مزيان وما كتفركوش مزيان. البنات اللي كيديروا الماسكات او الزيوت خاص ضروري مره في السيمانه يدار كوماج للفروه ديال الراس، خصوصا البنات اللي كيعانيو من فروه الراس كتكون دهنيه بزاف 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 وكيضطروا كل يومين خاصهم يغسلوها. البنات خاصكم تزيدوا مع الماسك ديال القهوه البيكربونات، كيحيد الريحه اللي كتكون في الشعر. عارفين ماشي ريحه خانزه، ولكن كاين الشعراء اللي كيطلقوا واحد الريحه هكا. القهوه والبيكربونات كتسف لك هذاك الدهون مزيان وكتخلي لك الريحه ديال شعرك زوينه. وكديري الكوماج بهذه الطريقه كتمشي مع الشعر كامل هكا، كتحفزي البصيلات ديال راسك انهم يخلفوا وكتحلي حتى المسامات ديال الشعر. والبنات اللي كيعانيو من القشره مفيده بزاف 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 هاد الوصفه. البنات اللي كيعانيو من القشره والفروه الدهنيه غديروا هاد الوصفه وغتردوا عليا. والبنات اللي كيديروا ليه ماسك وزيوت لشعرهم حتى نتوما ما تنساوش، حيت الزيوت المتراكمه كتسد لينا المسامات وما كتخليش الجلده ديال راسنا تنفس. اوكي، الا بغيتي الشعر يزيان ويصحاح خاص مره في السيمانه ديري له الكوماج. وكتكملي بهذه الطريقه وخليت لك الراحه. وكنبغيك بزاف وتهلاي ليا في راسك وتهلاي ليا في صحيحتك. بوسه كبيره ليك الحبيب.